انزل. ولك يابا يابا، اريد اعتذر منك والله. انا قدامك يابا، باكر يمك موبايل، انا قدام الناس. قسما بالقران ما بقيكم بالبيت. لا والله. والله العظيم، قسما بالقران. لا والله. لا تصور، قسما بالقران، والله العظيم عفني لك. والله. شو راح اسوي؟ ما اريد، روح روح روح، ما اريد للاسف التلفزيون ثريات، لا تخلي الكفر يسوي. روح، ما اريدكم والله. باكر يجيبون تليفون، واذا انكسر اي شيء بعد تروحون، بالقران ما بقيكم بالبيت. كافي عاد، تعبتوني. يابا يمي، وينك يابا؟ يابا طلع، ننزل هاك. يابا نزلنا رافد، عوفوه. بالقران حضر علي. يابا باكر يمك تليفون، وروح اخذ هاي قدام الناس. اي روح يلا. خلينا نبوسك، خلينا نبوسك. ما اريد، روح، ما اريد، اعصابي منهاره، روح، ترى تنكتل بنص التصوير. يابا بس انزل. انزل له رافد، بوسه. والله هاي قدامك يابا، بس. روح اقول لك، روح، روح روح. بس يابا، بس معلش. اصعد. لا تصور، هاي. ما مصور، ما مصور، يلا. يلا خلينا. روح، والقران اصعد اكسر الايفون مالك والله. زين، عندي فكره. روح. باكر من الساعة 9 يمك واحد. ما اي عود، انا من الباكر ادفع مالت اليوم، واذا كررتوه مرت الاخ لا خلينا نصيح، العالم نايمه. يلا يابا. بس نبوسك من راسك قدام العالم. ما اريد صور. يلا، احسن ما حرقنا البيات احنا. روح وليدي، روح، لا في حالك. لا. يابا لا. اريد اصالحك. والله ما سد البث اذا ما صالحك. وليدي ما اروح، ما اريد، روح انا اقول لك. لا يا ولد، خطيه والقران، يعني ورطتونا بهذا التحدي، والقران خطيه. ليش؟